السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة أونيفير حرار. اليوم بحول الله وقوته غادي يكون موضوع تهم بطريقة كبيرة بزاف. إخوان، حياكم الله وأهلا وسهلا بكم على قناة أونيفير حرار. موضوعنا اليوم حول كيفية تحقيق الأهداف، فغادي نجملها بلا سسبانس في نقطة واحدة، ألا وهي أنك غادي تعتبر نفسك في واحد الوضعية اللي ضروري تخرج منها باش تنتقل من نقطة صفر لنقطة واحد. الضرورة أو لا نيسيسيتي، اوبيري بار نيسيسيتي كتخلي الطاقة ديالك كلها كتوجه تجاه الهدف ديالك. الموضوع إذن هو موضوع ديال être ou ne pas être، to be or not to be، أكون أو لا أكون. إذن الوضعية اللي كنتواجدو فيها هي وضعية ديال لا اختيار، يعني أنه أنت أمام أمرين، إما أنك غادي تحقق وإما أنك ما غاديش تحقق الهدف ديالك. ناخدو على سبيل المثال الحصر، هذا واحد السيد متسلق ديال الجبال، الهدف ديالو أنه يوصل رأس يعني القمة ديال الجبل، وناخد مثلا اون مونتاني اللي تكون روشوز et très difficile d'accès. يقول المثل الفرنسي il faut jamais tendre une main avant d'en serrer une autre. علاش هاد النقطة بالضبط في هاد الموضوع هذا؟ فالالبينيست المتسلق ديال الجبل باغ اكزومبل عنده كل حركة ضروري تتكون محسوبة، فمن بعد ما كيثبت اليد ديالو في واحد النقطة معينة ما غادي يطلقها إلا إلا كان متأكد 100% أن النقطة اللي حط فيها اليد الأخرى باش يصعد مثبتة بطريقة اللي ما غاديش تخليه يهوي الأسفل. نكونوا فهمنا جميع أن الموضوع ما كيتحملش القسمة على اثنين، يا إما صفر يعني الهبوط، وإما الصعود نحو القمة. إذن هذه واحد une situation اللي فيها une nécessité، obligation d'atteindre l'objectif à défaut راني فاش في لا تحقيق ديال الهدف ديالي. فبصفة عامة الإنسان باغي يصعد من واحد درجة لدرجة عليا. هنا غادي نسردو كذلك واحد لا ميتافور، ان اكزومبل ديال السلم، اون ايشيل. فكل درجة في السلم هي ضرورية باش نوصل للقمة أو لا الهدف المنشود اللي هو الدرجة اللي فوق. وأي كسر ديال واحد الدرجة من ديك ليشيل، داك بين قوسين السلم، كتخليني كيصعب عليا نطلع. إذن خصني نكون متأكد أن اليد ديالي موضوعة وبطريقة ثابتة، وكذلك الرجل ديالي موضوعة بطريقة محكمة. كاين البعض غادي يقول لك اودي هاد ليكزومبل ديال السلم حنا ناخدو علاش ما نمشيوش في اون او ليو دان اسكاليي نصعدو في المصعد l'ascenseur. Je dirais simplement et bonnement qu'il y a mieux, monsieur, chère demoiselle, chère dame. On peut voler de ses propres ailes. نقدروا كذلك نديرو سكون ابل aujourd'hui la téléportation.
جانب من لا سيونس فيكسيون اون كيلكو سورت اللي اليوم كنسميوها بواحد علم لانتيليجنس ارتيفيسيال. المقطع الموالي لشخصية معروفة وجملة مقال يعني نقدر نجمعها في كلمة واحدة، هي الموضوع ديالهم جوستومون اللي هو لا nécessité. ف je peux réussir par volonté, mais je ne peux réussir à vrai dire que par la nécessité. c'est-à-dire أنني عندي وعي بأنني خصني نخرج، نعاود نقولها ونكررها وسمحوا لي على التأكيد هذا لأجل الترسيخ. غادي ننطلق من نقطة صفر، من لا شيء إلى شيء، وهنا لو شوا تنعاود نكرر ما تيكونش ان شوا اللي هو فيه بزاف ديال الاحتمالات، وإنما كاين احتمالين، يا إما غادي ننتقل وإما غادي نبرح المكان ديالي. فالحلم يا شباب هذا موضوع مهم، داكوغ، سوف كو خاصنا نفرقوا بين الأحلام وبين رسم الأهداف. وحتى في الأهداف كتير من الشباب كتضيع الانرجي ديالو في كونه كيرسم هدف اليوم وتيرسم أهداف غدا تيبقى على هذا المنوال في الوقت اللي il ne passe pas à l'action. غادي نستعرضوا كذلك هنا المثل أو ليكزامبل الثالث. imagine toi لا قدر الله في وضعية ديال أنك ما عندكش الإمكانيات المادية باش تعيش. Qu'est-ce que tu vas faire? Est-ce que tu vas t'amuser à faire de la chanson؟ يعني تبقى في الكلام وفي الخيال وبس، ولا tu vas passer à l'action؟ غادي ننتقلوا لان ريبرتوار اللي هو في لي استراتيجي دورغانيزاسيون دو مانيير جينيرال. وغادي تسمحوا لي مي جو في ترادوير هاد لو باساج. Toute organisation évolue dans un environnement probable. Cet environnement peut être soit favorable, on appelle ça une opportunité, soit défavorable et on appelle ça une menace. قلت بالفرنسية أن المنظمات تتحرك في محيط ممكن. هذا المحيط هذا إما تكون إيجابي بالنسبة لها وبالتالي هذه فرصة أو لا فرص، وإما سلبي وبالتالي كتكون هادو دي مناس يعني تهديدات. شأن المنظمة أو المقاولة نديرو إسقاط على الشخص. عندك لي شوا تيكون بزاف ديال الاختيارات، كتكون الاحتمالات ديال أنك غادي تختار المسار الصحيح ضئيلة. في الوقت اللي تتكون في وضعية اللي كتسمى ما عندكش اختيارات، on appelle ça le poids du choix et du subi. مرغم أنت لا بطل أو لا مرغم أخاك لا بطل، تيخلي منك أنك أنت كتجند جميع لي ريسورس ديالك، الموارد ديالك يعني القوة باللغة سامبل، باش توصل للهدف ديالك. S'il nous faut un quatrième, cinquième et sixième exemple, pourquoi pas. Je suis dans une impasse. أنا في مأزق. هذا مثال. فمثلا أنا في حفرة. Je suis dans un trou. Qu'est-ce qu'il faut que je fasse? نسردو 1, 2, 3, 4, 5, etc. Autre exemple. ناخدو هاد لو كا هذا.
واحد الشخص في واحد المأزق، اكزامبل، انا في واحد الحفرة، جو دون ان ترو، جو دوا اجير، حيت شاك سكوند مي ديفافورابل. الوغ شنو هما الاختيارات اللي عندي؟ ما كاينش بزاف، كاين ان سول شوا و اون سول اوبورتونيتي اللي هي فرصة وحدة، وبالواجب عليك دونك ضروري انك تحاول تخرج من ديك الحفرة، من داك لو ترو. اي دونك دون سو كا الشخص تيلقى راسو عنده واحد دينيرجي، يعني يفا كاناليزي لينيرجي ديالو، غادي يجند جميع الطاقة ديالو لأجل أنه يخرج من هذاك لو ترو، من هذاك النفق، إذن من هذاك المأزق. خلاصة القول أنه أنا كشاب إلا بغيت ننجح بالفعل، وهذا هو الموضوع، لا بد ما غادي نعتبر أن الانتقال من وضعية إلى أخرى كاين سبيل واحد، وأنني أنا خصني je dois agir sans atermoiement, sans retard et sans report. علاش؟ حيت ليزيتاسيون راه ما كتحلش المشاكل، عكس القرار، لا ديسيزيون هي لاغم فاتال اللي اليوم تتقدر انسان نقله بالفعل من نقطة الى اخرى كان هو رسمها. كنشكركم، والى فرصة قادمة بحول الله وقوته.